السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أحبتي في وصفة جديدة من أقوى الوصفات الناجحة والمجربة. قبل أن نشرع في الوصفة وكالعادة أتمنى منكم أحبتي الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وصفتنا لليوم أحبتي من الوصفات الناجحة المجربة لعلاج السعال، الكحة، ضيق التنفس، الربو والحساسية. وصفة مجربة مليون في المئة، نتائجها مبهرة وساحرة، فقط تتطلب منكم استعمالها بالطريقة الصحيحة وتحضير الوصفة لكل أفراد العائلة. بالنسبة للمكونات نحتاج أحبتي كأول مكون وهو إلى الفجل. بالنسبة للفجل فهو أنواع، بينما في هذه الوصفة سوف نحتاج أحبتي إلى الفجل الأحمر، يكون بهذا الشكل وله العديد من الفوائد سواء في العناية بالصحة أو البدن، كما وأنه يعتبر مسخن بامتياز، يعمل على العناية بالجهاز التنفسي، كذلك علاج العديد من الأمراض سواء على مستوى الرئة، وكذلك تنظيف الشعب الهوائية، كما وأنه فعال جدا للأطفال الصغار ومفيد كذلك للحوامل. بالنسبة للطريقة أحبتي نقوم بأخذ حبة من الفجل الأحمر والقيام بغسلها جيدا وإزالة الشوائب والتراب الملتصق بها. بعد ذلك نقوم بإزالة العروق المنبعثة من الحبة، ثم نقوم ببشرها في المبشرة الرقيقة. دائما أحبتي وصفات ناجحة مجربة، وخصوصا هذه الوصفة فمذاقها مميز جدا، كما وأنها سهلة التناول ومذاقها محبب لدى الكبار والصغار. هنا أحبتي أقوم ببشر الفجل جيدا في المبشرة الرقيقة، وهذه الوصفة فهي من الوصفات التقليدية الناجحة جدا والمجربة، ونتائجها مبهرة ومن أول استعمال، كما وأنها تعمل على تنظيف الصدر وطرد البلغم بصفة نهائية. والآن نمر أحبتي إلى المكون الثاني والضروري من أجل نجاح الوصفة، وهو العسل الطبيعي أو عسل النحل الأصلي. بالنسبة للعسل فله العديد من الفوائد الصحية، خصوصا في علاج جميع مشاكل الجهاز التنفسي، فهو مفيد جدا للصغار للكبار وللحوامل، كما وأنه فعال جدا في تنظيف الشعب الهوائية وعلاج الحلق، الحنجرة، ضيق التنفس، الربو والحساسية. والآن أحبائي نمر إلى طريقة تحضير الوصفة. نحتاج إلى علبة أو قنينة زجاجية محكمة الإغلاق، نظيفة ومعقمة، ثم نقوم بأخذ مبشور الفجل وإضافته إلى القنينة. وبالنسبة لهذه الطريقة فهي الطريقة الصحيحة والناجحة من أجل أن تعطيكم الوصفة نتائج مبهرة ورائعة. كما قلت لكم أحبائي، فمع هذا الجو البارد جدا فهذه الوصفة هي مفيدة جدا وغاية في الروعة، خاصة رفع المناعة ضد السعال، الكحة، وكذلك منع انتشار العدوى في الهواء أو الفيروسات. بعد وضع مبشور الفجل نمر أحبتي إلى المكون المعجزة، وهو عسل النحل الطبيعي. كما قلت لكم في السابق، في حالة عدم توفركم عليه فبإمكانكم تعويضه أحبتي بالسكر الخشن أو السكر الأبيض مع إضافة رأس من الثوم. هنا أحبتي سوف أقوم بإضافة ما يعادل تقريبا 4 ملاعق كبيرة من العسل. أنا هنا قمت بوضع العسل مع الاحتفاظ بشهد العسل، كذلك أضيف ملعقة من العسل كذلك، ثم نقوم أحبتي بخلط المكونات جيدا حتى تتجانس مع بعضها البعض دون إضافة أي مكون آخر. فهذين المكونين هم كافيين أحبائي من أجل نجاح الوصفة
وصدقوني أنه سواء كنتم تعانون من الكحة، من السعال، من البلغم، من الحساسية، من ضيق التنفس، فهي وصفة ممتازة للغاية. كما قلت لكم أحبتي، في حالة عدم توفركم على العسل الطبيعي أو عسل النحل، فبإمكانكم تعويضه بالسكر الخشن أو السكر الأبيض، إلا أنني دائما أفضل استعمال العسل من أجل الحصول على نتيجة سريعة وفورية وصحية في نفس الوقت. دائما أحبائي مع التحريك المستمر حتى نحصل على مكونات متجانسة مع بعضها البعض. أستمر أحباتي بالخلط حتى أجانس المكونات مع بعضها البعض، ثم سوف نقوم أحبتي بإغلاق القنينة والاحتفاظ بها ليلة كاملة، ما يعادل 12 ساعة. فإذا قمتم أحبتي بتحضيرها في 7 مساء، تقومون أحبتي بالانتظار 12 ساعة، ثم تقومون أحبتي بعد ذلك بتتمة الوصفة. أنا هنا سوف أقوم بترك الوصفة ليلة كاملة، وفي الصباح أحبتي سوف أكمل معكم الوصفة. وبعد مرور أحبائي ليلة كاملة، انظروا معي فالوصفة أصبحت جاهزة. تقومون أحبتي دائما بأخذ مصفاة وكذلك قدر والقيام بتصفية المكونات. فهذه الوصفة سوف نحتاج فقط إلى المحلول أو السيرو الطبيعي الذي نحصل عليه. باستخدام مصفاة أحبتي نقوم بتصفية المكونات، وتصبح الوصفة أحبتي جاهزة للاستعمال. وكالعادة أحبتي، فأتمنى منكم جميعا مشاركة هذه الوصفة المجربة مني شخصيا، والتي أقوم حاليا بتحضيرها لأبنائي، فهي رائعة جدا. وكالعادة لا تنسوا مشاركتها مع كل من هو في حاجة إليها، ولكم كامل الأجر والثواب. فهذه الوصفة فهي وصفة مميزة جدا، مجربة وناجحة 100%. فقط تتطلب استعمالها بالطريقة التي سوف أقولها لكم، وصدقوني وأنا متأكدة أنكم سوف تشكرونني وتترحمونني عليها بإذن الله. انظروا معي أحبتي إلى اللون، فهو يتغير ويصبح يميل إلى البني الغامق، كما وأن المذاق هو جد محبب لدى الأطفال الصغار وكذلك لدى الكبار. وبالنسبة لطريقة الاحتفاظ، تقومون أحبائي بأخذ قنينة زجاجية أو أخذ قنينة دواء فارغة، ثم تقومون بالاحتفاظ بالوصفة فيها. بالنسبة للوصفة أحبتي، فهي تدوم لكم لمدة 2 فقط. تقومون باستعمالها يوميا للأطفال الصغار، للكبار، وكذلك مفيدة للحوامل. ملعقتين قبل الإفطار، ملعقتين قبل الغداء، ملعقتين قبل العشاء مع المداومة. كذلك الحال بالنسبة للأطفال الصغار، ملعقة واحدة قبل كل وجبة. تداومون عليها أحبتي، ويمكنكم مضاعفة الكمية عند الحاجة وعند الشعور بأن الحالة متدهورة، فبإمكانكم شرب حوالي الوصفة 4 مرات في اليوم. وصدقوني أن نتائجها مبهرة ورائعة، ومن أول يوم تحسون بالتغيير، وكذلك تحسون براحة شديدة جدا. كانت أحبتي هذه وصفتي لكم لليوم من الوصفات الناجحة المجربة مني ومن أبنائي شخصيا. فقط تتطلب منكم استعمالها ومشاركتها مع كل من هو في حاجة إليها، ولكم كامل الأجر والثواب. دمتم في حفظ الله ورعايته، وإلى وصفات ناجحة ومجربة بإذن الله. إلى اللقاء.